السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم، وعيدكم مبارك سعيد وبكل ما تتمنوا ان شاء الله بالصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. وهانتوما معايا ندخلوا الكوزينة نصايبوا الفطور ديال العيد ان شاء الله، ونكملوا ما تبقى ان شاء الله الحلوة. هانتوما كتشوفوا هنايا غادي ندير الفقاص، راه بديت من قبل الفطور درت الفقاص كما شفتوا، درت 5 د البيضات ودرت كاس ديال سنيده وكاس ديال الزيت ونص كاس ديال الحليب. وهانتوما ضربتهم، درت النافع. علاش درتهم في الخلاط؟ لان النافع كان عندي غليظ شي شوية، داكشي علاش درتو تماك. ضربتو شوية، زدت هنايا داك هذا النافع البلدي ودرت الدقيق والخميره وخلطتهم واحد الفقاص ديال دغيا دغيا عاوتاني. وانتوما كتشوفوا خلطتو وصايبتو فقاص زوين، غادي تشوفوه غادي تعتمدوه ديما عندكم في الدار، هكا كيجي ساهل ومقرمل، كيجي مقرمل بزاف. بداك كندير فيه داك نص كاس ديال الحليب. يا ربي ما نكونش نسيت لكم المقادير لحقاش زربت الفيديو بزاف. وهنا راني درت البيتزا، كندير يد هنا ويد هنا، غير سكتو بالزربه باش غنسالي وندير الفطور دغيا عاوتاني نفطروا وعاد نكمل ما تبقى. نتوما كتشوفوا، شوفوا اللوز بيدتو مرطب في المزهر. وهانتوما كتشوفوا ما خلطوش في الاول، درتو كيما هكا باش ما يخرج لياش في الضربات ديال الموس على برا، كيفقص ليا الفقاص كيتهرس. درتو غير من الداخل هكا، فتحت داك الباكيطات بحال هكا وكنعمر فيه اللوز، وغادي نديرو ان شاء الله غادي ديروه بحال هكا وغادي يعجبكم هاد الطريقة بزاف على حسب اللوز اللي عندكم. انا الكمية اللي كانت عندي هي هذيك. وهنا دهنتو بالقهوة، القهوة مقطره وصافي، كانت عندي انا القهوة مقطره درتها هكا، دهنتو بها من برا وصافي، ما درت لا بيض لا حتى حاجة بحال ما يتهرس لياش وصافي. بالخصوص المبتدئات البيض من برا كيخليه يجي هكا ملاصق كيتهرس، كندهنوه ونعاودو مزيان كيجي هكا وكنديروا له الشريطات بالفورشيط بحال هكا وصافي، ونديروه يطيب في الفران بارد ونقصوا له العافية باش يطيب على خاطرو. وهي البيتزا ديالنا طابت، خرجتها ودرت الفقاص يطيب، وغادي نلمها حتى الصباح ان شاء الله، غادي نديروها الفطور ديال العيد. ايوا الله يعاون وصافي. نتوما كي كتشوفوا لميتها في ديك الطاسه وخبيتها، وانتم تشوفوا الفقاص خرجته من الفران وقطعته، ما خليتوش، ما كانش عندي الوقت اصلا باش نخليه. وصراحة نتوما شفتوا ما ضاعش لياش كاع، ما والو، ما ولكن ديك الطريقة ديال اللوز من الداخل ما كيخليهش يتهرس. وانتم على حسبكم واخا ديروه بزاف، غير هو ما خصوش يكون على برا. كنبقاو ندرقوه، كنديروه في العجينة وفي التالي كنبقاو ندرقوه هنا وهنا، كنبقاو هكا احسن. ان شاء الله تعجبكم هاد الطريقة بزاف. انا غير كفكرة زعما درتو لراسي، ما عمرني شفت هكا، ما عمرني شفت الطريقة هذه، غير جاتني فكرة كنديروا الفقاص في اللوز من الداخل وفي التالي كنبقاو ندفشو هادو، كنبقى هكا هكا تحشيهم في الوسط. علاش ما نحلوش غير الفقاص ونديرو فيه؟ صافي جاتني هكا فكرة درتو وصدقات لي زوينة بزاف. شوفوا نتوما كما كتشوفوا كنقطعوا بسهولة ورائع زوين، واحد المذاق فيه النافع وكيجي فيه داك المذاق زوين بزاف. الجنجلان كان عندي ونسيتو مع قوة الزربه، والله الا نسيتو كاع حتى ساليت وعاد فكرتو. ودرت فيه واحد المعلقة ديال المربى، ما كنتش نسيت لكم المقادير وخلاص، مع الزربه راني سمحوا لي وخلاص. انتما كي كتشوفوا شتي كي كيتقطع بسهولة، زعما واحد بحال اللي كتقطع الكيك. وهنا غادي نديروه يتحمر. الفران يكون هكا، ما يكونش سخون بزاف، يكون سخون ولكن ما تخليوش العافية مجهده، هي شوية باش كيتحمر وكيجي زوين اللون، ياخذ اللون ذهبي. ونحمروه في الوجه، ماشي نديروه من الفوق اذا يتحمر نقلبوه، نبقاو نقلبوه. ها شوفوا للامانة شحال اللي خسر ليا، والو ما خسرش بزاف، وها هو واجد. وندوزو لحاجة اخرى ان شاء الله. غير والله العظيم ملي دخلت الكوزينة مع 12 ديال النهار ما ساليت حتى الغد ليه في الصباح. هانتوما شفتوا واجد زوين. مقرمل محمر، كيعجبني الفقاس يكون مقرمل، ما خصنيش يكون sablé هكا، لحقاش كلشي كيكون، ما خصنيش يكون بحال الكاطو الاخر هكا، كيجي مقرمل. المهم في واحد التقرميله. وهكا غنصايب واحد الصابلي عاوتاني غادي الى انا هذا الا جربتوه مأكده ما عمري عاود يخطاكم من الدار ديالكم. ساهل ساهل بزاف، فيه زبدة، ربعه الزبدة، معلقه ديال الخميره ديال الخبز. يمكن اول مرة تشوفوا الخميره ديال الخبز في صابلي. وكاس ديال السكر وكاس الارب ديال الزيت، وغادي ندلكهم هكا مزيان حتى يرجعوا كريمي مزيان هكا. وعاد نعاود ندير الدقيق وفاني، واحد الحبة ديال فاني وزويته دقه دقه كما شفتوا هكا. غادي نبقى نديرها وكندلك حتى غادي تولي ليا كريمي العجينة بزاف، الزبدة وداك الزيت تولي دايرة بحال واحد الكريمة زوينة رطبه بزاف. ولكن خصكم تشوفوا الصابلي ديالو، الحليوه ديالو كتجي رائعة. ودرت بها جوج اشكال لضيق الوقت، ما قديتش ندير عجينه واحدة اخرى، واخا هي قليله درت من شوية من هنا شوية من هنا، وطلعت رائعة زوينة بزاف بزاف. كتجي بحال العجينة المورقه، الطريقة هكا كتجي مقرمله وزوينه بحال العجينة المورقه مقشقشه بزاف بزاف. هاد الحليوه هادي انتما كما شفتوا خصها ما تكونش قاصحة بزاف، شوية وحنا عينينا ميزاننا كنزيدو في الدقيق هكا حتى كترطب مزيان العجينة هكا، ما تبقاش قاصحة وما تكونش جارية. غناخدو نديرو كويرات، كنديرو حليوه بحال الشكل ديال الكريكيعه، اما كويرات اما هكا حجم بيضاوي هكا بحال البيضة، وكدير لها الفرشيط من الفوق كتجي بحال القرقاعه، كنقولوا لها حليوه كتشبه القرقاعه، زوينة بزاف وحتى الوليدات ديالكم ما تعجبهم بزاف، زعما رائعة وسهلة واقتصادية عاوتاني كما كنقول لكم ديما بسيطة، ما فيهاش شي حاجة بزاف. هكا هادو دويورات غريبات صغيورين ودرنا لهم هكا، وغندير وحدين اخرين كما قلت لكم بحال البيضة شكلهم بيضاوي، ودير لهم الفرشيط كيجيو بحال قرقاعه نيشان وزوينين. كما قلت لكم كيجيو منفخين، واحد منفخين هكا، وخا نعيا نشرح لكم، المهم ما غاديش نشرح لكم بحال كي الا درتوهم غادي تحسوا باللي كنهضر داكشي اللي كنهضر لكم عليه، وهذا هو الحقيقة. زوينة بزاف. هانتوما هكا كنصايبو سطر بسطر باش ما هكا. كملت البلاطو ديالي هكاك، وهنايا غادي ندير هذا الشكل هذا بنفس العجينة، ولكن هو غادي نديروه هكا. وهانتوما معايا غادي تكملوا. خصكم تصبروا معايا في هذه الحلقة، راني اختصرت لكم بزاف، ولكن مفيدة وزوينه. وانا راني صبرت 24 ساعة، نتوما صبروا غير 40 دقيقة، ولكن غادي تشوفوا شي حويجات زوينين وتعتمدوهم في البيوت ديالكم ويشجعوكم مرة اخرى. هكا الا كان عندك شي حفلة، شي عيد الميلاد ديال الوليدات، غتدخلي للكوزينه قد هاد الوقت، وفتالي تخرجي حويجات باش تزوقي الطبيله ديالك وديري لوليداتك. مهم غير كتشجيع صافي. هادو درتهم هكا ونكملوهم بهذا الشكل هذا، ومن بعد تشوفوا كيفاش زوقتهم. جا واحد الشكل اللي مزيون بزاف وراقي، كيبان زعما هو بسيط ولكن كيبان زعما style زوين بزاف. ها هو الشكل البيضاوي كما قلت لكم. وصافي ساليت العجينة ديالي، غنطيبها. وخصها الطياب ديال هاد العجينة يجي محمر باش كتكون فيها واحد التقرميله زوينة بزاف بزاف. والفرشيط منين نجيو نطبعوا بها بحال هكا، تبقاو ديروها في الدقيق وعاد طبعوا بها بحال ما يتلصق لكمش العجينة. وهنا باش غادي نلصق داك الحلوة درت واحد جوج مغارف ديال العسل، ودرت معلقه ديال الجليكوز، ودرت الشوكولاط، فرشه ديال الشوكولاط هكا، ما عرفتش شحال كيكون فيه هاد المربعات. المهم كانت عندي انا شريتها درتها هكاك، درتها في داك العسل. هانتوما غادي تشوفوا العسل سخنته، وهنايا درت داك الشوكولاط، شوكولا بيضاء، وغادي ندير معلقه ديال الجليكوز حتى هي زوينة هكا، ما نبقاوش نقلبوا على عاد جيبي نيسلي وبلع عليه باش يولي كراميل هكا احسن. وكتجي عاطيه واحد التعليكه للحلوه زوينة بزاف، كتعطيها واحد التعليكه وما كتخليهاش هكا تفتت. مهم زوينة، غادي تجربوها وغادي تعجبكم. واخا بنادم كيهضر، ولكن مني كتجرب الحاجة عاد كتقتنع وغادي تشكروني عليها ان شاء الله. وداك اللوز كما شفتوا، داك اللوز خديته طحنته هكا وغادي نخدم به، غادي نزوق به. هي الكمية اللي عندي وغادي تكفيني ان شاء الله هاد الكمية هكا لداك الحليوه. هادي هكا غادي نلصقها بهذا الشكل. داك الجليكوز كيعطيها واحد التعليكه وكتنشف دغيا دغيا. اللي كنحطو شتي راه تحمر، ولكن انا قلت لكم يتحمر، هو تحمر بزاف، هذا راه مزيان، ولكن واحد الكمية تحمرات لي مزيان. ما راكم عارفين كتلها من هنا لهنا ملي كيكون عندك قوة المطارق، وغير الله يحفظو صافي. هادشي راه خصني نحط لكم كل واحد بوحدو، كل حلقة بوحدها، باش هكا تجيكم ساهله. الا بغى شي واحد يدخل لها دغيا دغيا يلقاها، ولكن ما لقيت ما ندير. تراكموا عليا هادشي ديال ليلة العيد وصباح العيد، وهادي يعني معطلة بزاف، راني معطلة لظروف شخصية، وهادي ما حطيت لكمش كلشي. كان خصني ليلة العيد نحط هادشي ولكن ما حطيتوش، معليش وقتاش ما جا الخير ينفع، مرة اخرى ان شاء الله نعاودوه. هانتوما كتشوفوا داك الشكل الاخر اللي قلت لكم، واحد هكا، وهذا ها هو كي كندير ليه، كندهنو بداك الكريمة حتى هو، وكنفندو في داك اللوز هكا، وساهل بسيط جدا، ما كياخدش منا الوقت بزاف. غير طاب وجدت هادي، درت ليه هاد الكريمة من الفوق، وهاد الكريمة عجيبة كتعطيه واحد التعليكه طقطقة، كيبقى يطقطق مع داك اللوز والتقرميله ديالو، ما نقول لكمش واحد الحاجة رائعة. دابا كنشوف تما وراني مع كنت صايمه، وراني كنتشهى بزاف، زعما الا درتوه والله ما يعاود يخطاكم من الدار، زوين بزاف. وهكا كيجي زعما كما قلت لكم هو بسيط ولكن راقي، زعما شكيل زويون وخفيف وظريف. هانتوما كي كتشوفوا علاش كنهضر لكم، ملي كيبرد كيجي انت كتجر، وهو كيجي بحال شنقول لكم. المهم تبعثرت الكلمات. هكا وكنسالي الكمية اللي عندي بحال. شوفوا بنتي حتى هي ولات اللي شافتني كنديرو كتبغي ديرو حتى هي كتوريكم. شوفوا ما شاء الله زعما كيفاني كيفاش كيتهرس بالزربه زربه، الا ما حاولتش عليه عرفتي كي كيدير زعما بحال اللي كيحادي، كنقولوا بحال اللي كيحادي ما عرفت شنو، غير كيتهرس. مع كيما قلت لكم فتي بزاف، هشيش هشيش فوق القياس، فوق ما تصوروا. واخا شي مرة كنهضروا على شي حاجة وما كتكونش واصله ديك الفتاوه بزاف، هذا راه وصل واحد الفتاوه فوق القياس. ولكن بغيتكم تجربوا هاد العجينة بزاف، ولا جربتوا هاد العجينة وهاد الصابلي هذا غادي تابوناو معايا، واخا ما غتكونوش مابونيين غادي تابوناو معايا. وهنايا ساليت داك الكمية اللي عندي، وواحد 5 دقائق اللي وجدت فيها الفطور بالزربه زربه، دغيا دغيا الفطور ديال الزربه والفطور الاخير. الحريره كانت عندي كاينه. هنايا درت واحد شوية ديال الكفتة هكا طاجين، كفته بلا صوص، باش نسالي ونكمل شنو باقي. بارطاجيت معكم 24 ساعة ديالي من النهار حتى النهار د الغد ليه. نتوما هنايا راني كنصايبها، درت لاصوص راه كيطيب، شديت واحد البصيله وثلاثة ديال الحبات ديال المطيشه، درتهم طابو في واحد الكاسرول، ودرتهم في مولينيكس، واحد la sauce ديالي انا spéciale كنديرها في مولينيكس كطيب، وعاد كنرجع نديرها في الطاجين، ما كنحك مطيشه لا حتى حاجة بها، بقشرتها بكلشي، وكنخلطها كنضربها مزيان، وكنرجع نديرها في الطاجين كطيب. وها la sauce ديالي وجدات، كتجي واحد الصوص بنينه بزاف. يعني باش نكمل هاد الكمية ديال الكفتة اللي عندي هكا كويرات كلها، ونديرها في الطاجين، وها فطورنا وجد. وهنايا la sauce ديالي ها هي كطيب، وغادي نرمي فيها داك الكفيته ونخليها طيب. كملتها ودرت شوية ديال الزويته بلديه. وهنايا الطبيله ديال الفطور، شوفوا الفطور الاخير كلشي نقص، ما بقاش شي حاجة كثيرة، ولكن الحمد لله يا ربي كانت بنينه. فطرنا وسالينا، وعقبال العام الجاي ان شاء الله يا ربي. وجمعت المعانات ودزت هنايا. هنا اميره بدات هي الاولى، يلا انا كنجمع المعان، هي مشات كتعجن البانكيك. المهم ها هي عجناتو وغادي دوز تسقدو وصافي. وانا جمعت الكوزينة وجمعت المواعن ديال الفطور وصافي، وندوز نكمل. عجنت واحد العجينة دغيا، راني عجنتها وخليتها ترتاح العجينة باش ندير واحد المسيمنات، واحد شوية ديال المسمن معمر الفطور وصافي. وهنا الخبز عجنت وطيبت الخبيز عادي، يلاه طيبته. نتوما عارفين نهار العيد كيكون كلشي مبلع، ما عندك لا منين تشري ولا حتى حاجة، ضروري توجدي الخبز الغدا. وهذه داك البصيله، واحد شوية د الهريسه، قزبر معدنوس، شوية د الكفتة، واحد شوية باش نعمر واحد حبيبات قلال وصافي، ماشي كتير بزاف. والعجينه عجنتها راها كترتاح، وغادي ندوز نعمرهم وصافي نوجدوا الفطور. ضروري خصنا نخليو لوليداتنا القاعدة ديالنا كيوجدوا لنا، ولكن ما خلينا لهمش القاعدة نيشان شفنج. دابا حنا ولينا نديرو البانكيك، ولينا حتى البغرير والله الا كنت غنديرو حتى اللي عكزت عليه، قلت صافي الرجا في الله، ما فيا ما نزيد، ما بقى لي فين. 2 ديال الليل عاد راني مازال يلاه كنسالي، وعاد جمعت الدار، وعاد زعما الرجا في الله. الحمد لله، الله يرزقنا الصحيحة وصافي. هانتوما شفتوا هنايا غادي ندوز انا عندي لكم الكيكه العجيبة الخطيرة جدا، واخا راه ما غادي نقول عاوتاني، ولكن تجربوها وغادي تشوفوا شنو هي. الا درتوها ما عمركم تعاودوا تستغناو عليها، لا في عيد الميلاد ولا في هكا في المناسبات ولا لوليداتكم. سهلة جدا وبنينه لذيذة فتية غزاله، زعما واخا نعيا نقول لكم ما نقول فيا الهضرة بزاف، ولكن ما عندي ما نقول لكم تتجربوها. هنايا درنا ما نكون عاوتاني انا نسيت المقادير، بقيت غير كنهضر ونسيت لكم المقادير بزاف. كاس ديال سنيده وكاس ديال الحليب، ودرت بعدا البيض هو الاول، 4 البيضات وكاس ديال سنيده، ضربتهم مزيان حتى ترغواو، حتى داروا الرغوه ولاو بيضين، وعاد زدت الزيت و2 فاني و2 خميرات. نشوف شنو نسيت عاوتاني، و2 معالق الكاكاو. المهم سمحوا لي وصافي راني مرونة، راني نتوما عارفين ملي كتكون ماشي دايرة شي حاجة غير مركزه غير مع حاجة، كتبقاي تخدمي الخدمة ديال الكوزينة وصافي، ماشي ديال التصوير راكم عارفين زعما الا جيت غتخدم هاد الشغل كله هذا غير في ساعة، غديري 4 السوايع مع التصوير، وخلي التليفون مرة يطفالك، مرة يصور لك غير النص، مرة تعينيه حتى يشعل، مرة يسمحوا لي وخلاص. هنايا الكاكاو انا درت بلا عبر، ولكن هما راهم 2 معالق كبار. كاكاو اللي زوين، المحل اللي كتثقوا فيه هكا يعطيكم الكاكاو الزوين، كيخلي الحلوة ما تجيش حلوة بزاف، كيخلي الكاطو ديالنا كيجي طري ورطب بداك الكاكاو. ها هو قسمت 4 ديال الزلايف كنقادوهم وبقيت كنطيب وحده بوحده. غادي تشوفوا المراحل وغادي تعجبكم هاد الطريقة بزاف. ما تطيبها وتقيل تقسم، مرة تقسم ليك مرة ما تقادش ليك الكيك. والجينواز راكم عارفين عاوتاني خصنا نديرو كمية هكا سهلة، 5 دقائق، شحال من 5 هي 20 دقيقة. انت قورتي الجينواز ديالك، طلعتي الكيكه ديالك عجيبة وكيجيو قد الحجم هو. المهم ها نتوما كتشوفوا، ومازال ان شاء الله غادي نعاودها معكم غير هي بوحدها ونحطها بوحدها غير هكا. هنا ساليت الطياب ديالها كما قلت لكم، كنخليها طيب بشوية على المهل وكنغطيوها بشي حاجة، ومنين كطيب كنحيدوها ونعاودو نديرو حتى اخرى. المهم طريقه زوينة بزاف، وهانتوما كتشوفوا الطريقة العجيبة ديال المسمن ديالي. ما نعرفت واش شفتوها الطريقة هذه ولا ما عمركم شفتوها، ولكن غير كفكرة انا هكا كندير المسمن معمر، طريقه جديدة للمسمن معمر. المسمن كيجي خطير، كيجي داك القوام اللي عندنا لداخل موزع بطريقة زوينة، ماشي بالطريقة القديمة كي هكا شي بلاصة كتكون فيها شي بلاصة لا هكا. المهم كيجي معمر وكيجي متساوي زعما في البلايص بحال بحال. المهم طريقه زوينة بزاف، كنتمنى تعجبكم وتشجعوني تنتوما وتدعموني، تعتمدوا هكا الطريقات ديالي. ويا ربي نتمنى كنكون كنفيدكم ولو بحاجة بسيطة، ماشي تكون شي حاجة كثيرة كاع كلشي تبارك الله، ولكن غير هكا كافكار فكرة. شفتوا كتجي ساهله بالزربه زربه، والله ما كملت فيهم والو، زربه زربه. كنت وجدت مسيمنات هكا ودرتهم صغار باش يجيو هكا وحده وحده، ما نديرهمش كبار كل واحد ياخذ وحده وواحد يبقى بلاش، نديرهم صغار باش كل واحد كياخذ وحيده ديالو وكاملين ناكلو بحال بحال. هادو باقيين هنايا عاد نكملهم. بغيت نوريكم ساعة واحد اليد عندي كنصور به، كنصور واحد اليد كنخدم به، راه في الليل ما معايا حتى واحد غير بنتي مسكينه هي اللي بقات، راه عاودت قصتي ديال الصغر فيها مسكينه هي اللي ما نعساتش تبارك الله، صلات على النبي عليها وما شاء الله عليها، بايته فايقه كتعاين وقتاش يصبح العيد، كيفاش يكون العيد، خصنا يصبح الحال دغيا باش ها انتم كي كتشوفوا المسيمنه بعدا رطبه تبارك الله، رطبه والله الا بحال القطينه زوينة بزاف. هانتوما كي كتشوفوا العجينة ديالها بحال الوريقات ديال البسطيله زوينة بزاف زعما رطبه. وندوزو ناخدو نديرو الكريمة باش نصايبو الطورطه العجيبة، الطورطه اللي ساهله ماهله وزعما المبتدئات يديروها. نتوما كما كتشوفوا طلعت الكريمة ديالي بالقشده بالكريم اللي حليب، وهكا درتها وضربتها مزيان، تكون هي غير المهم تكون عندك باردة مزيان، وكتضربها حتى كتضاعف الحجم ديالها وكتولي عاقده مزيان كما خدمت بها ما كتخسر ليكش. والمهم زوينة بزاف، درت فيها واحد المعلقة ديال الكاكاو، ما بغيتهاش تجي بيضة هكا، معلقه ديال الكاكاو خلطتها وخليتها تما في الثلاجة تبرد شوية باش تشد راسها مزيان. ودوز ندوز داك المعينات اللي خدمت فيهم في الاول باش تخوى ليا الكوزينة شوية ونلقى فين نخدم، راه كلشي تعمر لا اله الا الله وصافي. زعما الهلا يقطع علينا عادة، توالفنا بليلة العيد الفرحة وكنباتو نوجدو في الفطور، ولا ما كرهتش لو كان باقي الوقت نزيد نوجد. الله يرزقنا غير الصحيحة، وبنادم هكا كيوجد لوليداتو ما يخليش عاوتاني، واخا هي حنايا ما بقاش عندنا الكنا بزاف، ولكن الوليدات كنخليو لهم هكا العادات ديالنا والتقاليد، ما نقطعوهمش. كيباتوا كما كانوا والدينا يباتوا يوجدوا، يعجنوا الشفنج بالليل وتقليه بالصباح بكري، توجد القراشل، توجد هادي. المهم التقاليد ديالنا حنايا ما خصهمش يتقطعوا علينا، وليداتنا حتى هما يطلعوا يتربوا على هاد التقاليد هادو، بان خصك توجدي واحد الفطور spécial، ماشي بحال الفطور العادي. الفطور ديال العيد يكون زوين. والتقاليد ديالنا نوض صباح تلبس حويجاتك تمشي تصلي، ويجيو مشاو مع باباهم صلاو وجاو فطرنا. هكا خصهم يطلعوا الوليدات. وانتم هكا تشوفوا المواعن عاوتاني، دوزت داك المواعنات كلشي وخويت باش نخدم. ها نتوما شفتوا خليت لابابو خاوي. وهنايا سقيتهم بال sirop، داك ال sirop داك اللي درت فيه، درت نص كاس ديال السكر وكاس ديال الماء وواحد الخنيشه ديال ال vanille، وخليتهم غلاو مزيان، وخليتهم ورشيت بهم هكا، سقيت بهم داك الكيكه. وهنايا درت الكريم والكيكه ديالي خسرات واحد شوية للاسف، لصقت ليا في داك البلاطو في داك الصينية. وهنايا نتوما كتشوفوا كنسقيها، زربت لكم المراحل بالزربه زربه. شوفوا الليل شنو دار فيا، ماشي نديرها على اختها بلا كريم لا والو، غنديرها هكاك كيك من فوق كيك. هنايا نتوما شفتوا درت الاخرى عاوتاني، عاودت هادي. وهنا باش زوينة هاد الطريقة هادي ديال الكيك في المقله، كيجيو نفس الحجم بحال كي هادي. وكثير فاش كنعبروا داك العجينة، داك الخليط ديالنا كنديروه بزليفات، كيجيو قد قد وكيطيبوا بواحد الطياب نفسو. وهكا كنطلعوا كنرشوا ونعمروا ونديروا هادي عند هادي. وكيكتنا وجدات كما قلت لكم، ساهله ماهله. هنايا كنكملوا السقي. هنايا كان داكشي اللي كنديرو في الاول كخصنا نمعكوه مزيان باش كيقيسها الكريم وكترطاب داك الكريمة، كتقيس الكيك. وهنايا تطفى ليا التليفون، تساليت، عاد فكرت خصني نصور لكم الشكل النهائي باش زينتها. انا كنكمل عاوتاني المعينات اللي خدمت فيهم، داك البانيو اللي كان عندي فيه الكريمة، وهادو الطبيصلات اللي كان عندي فيهم الكيك، ندوزهم نحطهم وندوز نكمل ما تبقى. ما ساليتش هاد العشية هادي تبعها هادي ما نقول لكمش، اسمحوا لي. هنايا كان كما قلت لكم كانت فاليه التليفون ورجعت عاودت لكم، لقيت زينتها غير من الطرف، زعما حاجة بسيطة جدا، ما درت شي حاجة ب vermicelle الشكلاط من الطرف ومن الوسط، حكيت الشكلاط الابيض والشكلاط الكحل، شديتهم هكا بجوج بديت كنحكهم. وهنايا داك الطابيات ديال الكوزينة وديال الباب، وهادو ديال مهم ديال الباب، وهاد الباب ديال الكوزينة وديال الباب ديال برا، شديتهم وغسلتهم ودوجت الشيفون على الدار كاملة باش صبحات ليا الدار نقية ما فيا ما نعاود عاد نسيق بالصباح ولا. ايوا هادو درتهم في البانكو، صبحوا ناشفين الصباح، داك الساعة صبنتهم وعلقتهم في البانكو، صبحوا هما هادوك. وصافي ساليت التخمال، دوزت الشيفون وخملت كلشي قديت. وهنا دزت عاوتاني نستف الكاطو ديالي، ندير الحليوات ديالي في البلاطو قديتهم. وما تبقى كملاتو اميره الله يحفظها ليا ديالي، نتوما كيما شفتوا هكا قديتو هنايا. هانتوما الشكل اللي كنت كنهضر لكم عليه، شتي كي كتولي داك الكراميل. معلكه وزوينه. وانتم شوية شوية تبارك الله جمعنا الحلوة كمية معقولة، واخا هي غير شوية شوية، ولكن البلاطو ديالنا نوعناه وزوقناه، واخا هي ماشي شي حاجة كثيرة. ما درنا الكاطو غير لوليداتنا باش يفرحوا كما قلت لكم، نخليو العوايد لولادنا، القاعدة والعادة. وهكا الفطور ديال العيد، شوية من هنا وشوية من هنا وشوية. وهي الكيك ديالي كتحط الكيكه، اميره كتحط الطابله. كيصبحوا الوليدات فرحانين هادي وهادي، وكيعجبهم تا هما الطبلة تكون منوعة، واخا هي بسيطة وما كرهناش نزيدو بزاف ديال الحوايج. الحمد لله. نتوما شفتوا الحليوات ديالنا، وها هما هنايا الفطور. والشباكيه ديال رمضان حتى هي شاركت معنا في المائدة ديال الفطور ديال رمضان الفطور ديال العيد. وها هي الكيكه ديالنا كما قلت لكم، الشكلاط الابيض والكحل، هكا شديتهم وحكيتهم ودوزنا. مهم ما كانش عندي شي حاجة هكا في الدار باش نكمل، كملت هكا وباش ما كان. المهم هو الداخل المهم هو من داخل كيفاش غتجي جاية طرية وزوينه، واحد الكيكه فتية فتية زعما زوينة فوق القياس. كاطو، واش من كاطو هذا؟ كاطو ديال اميره قطعت لكم الكاطو وكتذوق، هي كتذوقها هي، شوفوا شحال زوينة وما حلواش بزاف. انا اللي كيقهرني بزاف في هذا الكاطو هذا هو الحلاوة، كتكون حلوة بزاف حتى واحد الوقيته صافي كتدوخي مع الحلاوة ديال، ما تقديش تاكلي واحد الكمية هذه، واخا تاكليها كلها تاكليها كطرف وما تحسيش بانك راه كليتي ودختي ولا ما. حلاوتها هكا عادية. الكاكاو ما كيخليش الحلاوة بزاف، وشوية د الملح حتى هي في الكيك ما كتخليش عاوتاني داك الحلاوة كتغلب. هانتوما كي كتشوفوا من الداخل كتجي داك الطبقات زوينة بزاف. حتى انا نذوق عاوتاني. ها اميره انا وياها جلسنا على داك ال morceau صافي سالينا. وها هنايا غادي نمشي نعيد، غادي نخرج، خليت الدراري وباباهم، انا غادي نخرج، غادي نمشي نعيد على عمي وعمتي وهادي، غادي نمشي عند العائلة. المهم نشوفهم ونرجع. ومعروضه للغدا عند خواتاتي. وهنايا مشيت وجيت، راني ما كنصورش الحقيقة، مازال كنحشم في الديور ديال الناس وداكشي، ما قديتش نصور لكم. واخا هي راني مشيت لشي شحال ديال الديور، شي 5 ولا 6، ولكن ما صورتش، ما مازال كنحشم نجبد ونصور هكا، ومازال اللي ما عارفنيش، مازال حتى العائلة ما عارفينيش بزاف. وهنايا راني كندير الغدا لوليداتي، جيت لقيتهم مازالين يلاه مع الحلاوة وهادي، ودرت لهم الغدا واخا هي كاينه المعروضين ما بغاو ما مشاوش بجوج بيهم، وانا درت لهم هنايا هكا ديبانيتهم في الغدا. درت لهم شوية ديال الستر ديال الدجاج وداك الجوج كبيدات وبصيله، ومهم واحد الغديوه لذيذة وبنينه وزوينه كاع. وانا تغديت مع اختي، ما تغديتش هنايا في الدار. درت داك السديره كتشحر هكا، وقطعت فيها شوية ديال الثومه وبصيله. هنايا درت البصيله عندها، درتها على داك والربيع، شوية ديال القزبر ومعدنوس، ولكن كتجي بنينه بزاف. الملح وشوية ديال التحميره، شوية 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 ديال العطريه وصافي، غير راس معلقه وصافي. كنكذبوا عليهم ما ديرش بزاف العطريه، المهم هو شوية ديال الكمون وصافي. ونخليوها تشحر مزيان ونقطعوا منين تجي هكا غادي طيب. كنزيدوها واحد حبيبه ديال المطيشه ولا جوج، الا كانت كبيرة وحده ولا كانت صغيرة جوج مطيشات هكا، وديريهم كيخليو شوية هكا المرقه تجي زوينة بزاف. ما كنديروش الماء لا حتى حاجة، غير هكا كطيب غير في هاد المريقه ديال هاد الزويته. داك المطيشه كتزيدها الماء وكتجي بحال هاد الشكل هذا، وبنينه معسله ولذيذه بزاف. قالك حنا صدقتنا حسن انت مشيتي تغديتي، حنايا نتغداو بوحدنا في خاطرنا وزوينه. تغداو تبارك الله غدا زوين. واخا هي داك الزويته كثيرة، ولكن غنحيدها لهم، ما نخليهاش هكا، غادي نقطرها. ولكن فاش كطيب في الزيت غير طيب في الزيت باش كتشحر مزيان، وبغيتو تحيدوه حيدوه ماشي مشكل، ولكن هكا في الزيت كتجي معسله وزوينه. وغادي ناكل معاهم بطبيعة الحال، غادي ندوق لحقاش شهاتني بزاف وعجباتني، وندوق معاهم شي شوية. ايوا الحمد لله، ها هما غادي يتغداو شوية من هنا وشوية من هنا. ها هو غداة موجد. وهنا العشية جاو عندي العائلة يكثر خيرهم هكا، كل واحد شكون جاو، شي صحاباتي جاو، مرت لوسي جات، عمتي، مهم خير الله تبارك الله اللي جاو، مرحبا بهم وجزاهم الله خير. جاو شافونا وداو الاجر. وهانتوما كي كتشوفوا هنايا كانت العشية شي هنايا. مهم هنا كنسالي معكم، وعيدكم مبارك سعيد، وسمحوا لي على التطويله، طولت عليكم بزاف الفيديو. وها الكيك كان بنين بزاف، واللي ذاقو حماق عليه وتسالى بالزربه زربه، وغادي نعاودوه ان شاء الله. ومرحبا بكم معايا في قناتي، وديروا لي j'aime واشتركوا معايا باش تدعموني، ومرحبا بكم والى الملتقى ان شاء الله.